नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज की इस वीडियो में हम अपने एक दोस्त गज़ा न्यूज़ के ओनर को वीडियो पर लेंगे और उनसे कुछ बातचीत करेंगे। कुछ अर्सा पहले उन्होंने हमसे रब्ता किया था, कुछ मसाइल दरपेश थे गज़ा के अंदर। जो मुसलमान उधर मुकीम है वहाँ पर ये लोग एक किस्म की रज़ाकारी का भी काम करते हैं, और जो कैंप्स हैं उनके अंदर जो है ना राशन वगैरह तकसीम करना। तमाम ममालिक से लोग इनके पास इमदाद की सूरत में पैसे भेजते हैं और ये उन पैसों से वहाँ पर गरीब लोगों की मदद करते हैं। तो आज मैंने उन्हें वीडियो कॉल के ऊपर लिया है, उनसे इंशाल्लाह थोड़ी बात भी होगी। बातचीत जो होगी वो अरबी में होगी, तो लिहाजा उसका फिर बाद में तर्जमा भी किया जाएगा ताकि हमारे सुनने वाले साथी उसको समझ सकें जो अरबी ज़बान नहीं जानते। तो हम अपने दोस्त यूनुस अल मुक़द्दसी को कॉल पर लेते हैं और उनसे बाकायदा बात का आगाज़ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। नाम यूनुस अल मुक़द्दसी। मुकालमतुक मुताहा, يمكنك التحدث. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ، كيف حالك؟ كيف صحتك؟ الحمد لله، كل شيء بخير. أدعو لك إن شاء الله، بركة الله معك. يونس المقدسي، أنت من غزة؟ نعم، أنا غزاني وهذا شرف لي. هل أنت مقيم في غزة في الوقت الحالي؟ نعم بالتأكيد. نعم، جيد جدا. هل يمكنك أن تعرفنا قليلا عن أوضاع غزة؟ ما هي الحالة الحالية وما هي الوضعية؟ نعم بالتأكيد، أوضاع غزة معروفة في أنحاء العالم، حيث يواجه أهل غزة صعوبات كبيرة ومعاناة. هناك نقص في الغذاء والخيام والعديد من الاحتياجات التي تتطلب موارد لتلبيتها، والمسلمون من جميع أنحاء العالم يرسلون المساعدات حسب قدرتهم ووساطتهم. لقد ساعدتم أيضا في ذلك ونحن نشكركم جزيل الشكر. ما يوجد شيء للشكر عليه، فهذا ما قمنا به لإخواننا المسلمين في درموقي. بالإضافة إلى ذلك، ما هي الأشياء الأخرى التي تحتاج إلى مزيد من الاهتمام؟ وكذلك المسلمون الآخرون يرسلون مساعدات من جميع أنحاء العالم. اللهم بارك فيهم جميعا. نحن في حاجة ماسة إلى الغذاء والخيام وكذلك الأطية. هي الطقس بارد وهذه المنطقة باردة. لا يزال من المبكر القول أي شيء في هذا الوقت لأننا بالضبط. ماذا ترى في الوضع الحالي؟ ما هي الآمال التي تعتقد أنه يمكن تحقيقها في المستقبل؟ سوف تتحسن بعض الأوضاع أو ستزداد حدة؟ وهذا يعتمد على الظروف المحيطة والتطورات المستقبلية. هذه الحرب حقيقية وصعبة، وندعو الله أن يكون لك ناصرا ومعينا في كل خطوة تخطوها، وأن يمنحك القوة والصبر. هؤلاء الظالمون نسأل الله تعالى أن يكسر ظلمهم وأن يمنح الأمة الإسلامية الغيرة. كيف ترى انتصار الشام؟ وما هو دور إيران في القدس؟ لأننا نسمع كثيرا أن إيران تقدم الكثير من المساعدة وأنها تعتبر دعما كبيرا للقدس، ويقال إن انتصار الشام سيكون عقبة في فتح بيت المقدس، وأنه سيسبب ضررا كبيرا لقضية فلسطين. ماذا تقول في هذا؟ هل تعتقد أن هذا الكلام صحيح؟ وسيبذلون يعود قصارى جهدهم لإخراجنا من هنا. لذلك سيستمر هذا الصراع حتى لا يستقر البعير. عندما لا يتمكن أحد من تحقيق النصر تستمر هذه الحرب. الانتصار السوري هو انتصار مفرح، ونحن
في غزة المسلمون نشعر بسعادة كبيرة لذلك، ونأمل أن يساعدنا ذلك كثيرا. المجاهدون السوريون لن يتركوننا وحدنا. أما بالنسبة لإيران فلم تقم بأي عمل مرحوم، وبعد استشهاد إسماعيل هنية لم يعد هناك أي تقدير أو متانة لإيران في قلوب أهل غزة. منذ استشهاد إسماعيل هنية أصبح المسلمون العاديون في غزة يدركون أن إيران مرتبطة بشكل خفي مع هؤلاء الناس. حسنا، لكن هناك بيان آخر لأحمد الشرعة حيث قال إنه يرغب في إقامة علاقات جيدة مع إسرائيل، أي أنه يريد بناء علاقة دبلوماسية جيدة، ويريد أيضا أن يجعل الوضع الاقتصادي في وسط سوريا مثل أفغانستان. ماذا تقول عن هذا البيان؟ هل كان بيانا سياسيا أم هل هناك أي أمل منهم؟ لذا يمكن اعتبار هذا البيان نوعا من التصريح السياسي يهدف إلى لفت انتباه العالم إلى الكفر، لأننا في الوقت الحالي لا نستطيع تحمل الحرب، لأن الكفار دائما ما يحاولون التسلل، ومن خلال هذه الذريعة يمكنهم أيضا الهجوم عليهم. لذلك يعتبروا أن هذا هو الخيار الأفضل. صحيح. مثلما تعلمون، في الحقيقة في نهاية المطاف ماذا يريد يونس أن يقول لمستمعينا؟ يونس يرغب في توجيه رسالة. أولا نحتاج لدعواتكم، وبصرف النظر عن هذا ينبغي أن ندعم ماليا. نحن بحاجة إلى الغذاء والدواء والخيام. صحيح، جزاك الله. نحن ندعو الله تعالى أن يحل جميع مشاكلكم بإذن الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.